अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। नाजरीन, आज के इस वीडियो में हम इंशाअल्लाह अत्तहिय्यात या तशहुद को पढ़ना सीखेंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अत्तहिय्यातु अत्तहिय्यातु लिल्लाहि वस्सलावातु लिल्लाहि वस्सलावातु अत्तहिय्यातु लिल्लाहि वस्सलावातु वत्तय्यिबातु التحيات لله والصلوات والطيبات السلام عليك السلام عليك أيها النبي أيها النبي السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته ورحمة الله وبركاته السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته السلام علينا السلام علينا وعلى السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين عباد الله الصالحين السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين أشهد أن لا إله أشهد أن لا إله إلا الله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله محمدًا عبده ورسوله أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله